السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في القناة يوسف تيفي. نتمنى قاع تكونوا مزيانين. نتمنى من الله يرفع علينا هذا الوباء. الفيديو اللي سبق كنا خدمنا الامتحان الوطني الدورة العادية 2014. كنا خدمنا التمرين تاع المتتاليات. هذا الفيديو ان شاء الله غادي نخدموا التمرين الثاني ديال الاعداد العقدية. خليكم معايا. وقبل ما نبداو التمرين الثاني غادي نوريكم واحد الجدول اللي خصكم ضروري تحطوه، يعني من توصلوا هاد التمرين في الامتحان خصكم ضروري تحطوه في الوساخ، يعني باش تخدموا به وتسهل عليكم الخدمه. هاد الجدول تاع الكوسينوس والسينوس، هنايا غادي نجيو غادي نديرو 0 1 2 3 4. هنايا 4 3 2 1 0. هادي كاع ندخلو لهم الجذر، وكاع نقسموهم على 2. هنايا تعطينا 0، هنايا تعطينا 1 على 2، هنايا جذر 2 على 2، هنا جذر 3 على 2، هنايا 2 على 2 اللي هي 1، هنايا كذلك 2 على 2 اللي هي 1، هنا جذر 3 على 2، هنا جذر 2 على 2، هنايا 1 على 2، وهنايا 0. هكا نكونو كملنا الجدول. في الساعة نخدموه نكتبوه في الوساخ باش نخدمو به الأسئلة ديال الأعداد العقدية. نبداو التمرين. حل في مجموعة الأعداد العقدية سي المعادلة زد أو كاري ناقص زد جذر 2 زائد 2 تساوي 0. هيا غادي نخدمو بالدلتا، نحطو هنايا المعادلة ديالنا نخدمو بالدلتا، نديرو الدلتا تساوي بي أو كاري ناقص 4 أس سي تساوي بي أو كاري هي ناقص جذر 2 ناقص جذر 2 أو كاري ناقص 4 في أ اللي هي 1 في سي اللي هي 2 تعطينا 2 ناقص 8. دلتا تساوي ناقص 6 أصغر من الصفر. ملي تكون عندنا الدلتا أصغر من الصفر نقولو ومنه المعادلة تقبل حلين عقديين هما زد ان اللي هي ناقص بي ناقص اي جذر ناقص دلتا على 2 أ. غادي نعوضو ناقص بي هي هي ناقص جذر 2 مع الناقص تولي جذر 2 ناقص اي جذر 6 على 2 تساوي جذر 2 على 2 ناقص اي جذر 6 على 2. زد 2 يساوي المرافق نتاع زد. المرافق نتاع زد ان هو جذر 2 على 2 زائد اي جذر 6 على 2. هنايا غادي نجيو غادي نديرو اس تساوي جذر 2 على 2 ناقص اي جذر 6 على 2 جذر 2 على 2 زائد اي جذر 6 على 2. غادي نحطو الحلول اللي خرجوا لنا هنا نحطوهم هنا، ضروري ما نديرو هاد الاس تساوي. غادي نمشيو للسؤال 2 الف. نعتبر العدد العقدي يساوي جذر 2 على 2 زائد جذر 6 على 2 اي. ألف بين أن معيار العدد أو هو جذر 2 وأن أرغيومون أو هو بي على 3 دو بي. هنا غادي نمشيو دقة دقة غادي نخدمو هذا عاد نمشيو لهذا غادي نبينو أن المعيار عدد أو هو جذر 2. غادي نجيو هنا نديرو لدينا أو تساوي جذر 2 على 2 زائد جذر 6 على 2 إي. غادي نحطو المعطى اللي عطاوه لنا وغادي نجيو هنايا غادي نديرو المعيار ديال أو يساوي جذر، غادي نحطو هذا أو كاري زائد هذا أو كاري. غادي يعطينا جذر 2 على 4 زائد 6 على 4 تعطينا جذر 8 على 4. 8 على 4 هي 2 يعني جذر 2. هذا هو المعيار ديال أو. هنايا غادي نمشيو نبينو أن أرغيومون أو هو بي على 3 دو بي. هنايا غادي نمشيو نطبقو هاد القاعدة غادي نديرو كوسينوس ألفا يساوي هنا غادي نديرو جذر 2 على 2 على المعيار ديال أو اللي لقيناه قبيلة يساوي هنايا غادي تولي هنا جذر 2 على 2 في جذر 2. غادي تمشي جذر 2 مع جذر 2 غادي تبقى هنايا 1 على 2. ونمشيو لسينوس ألفا عاود نديرو جذر 6 على 2 على المعيار اللي لقيناه قبيله هو جذر 2 تساوي جذر 2 على 2 جذر 2. جذر 6 هي جذر 2 في جذر 3 على 2 جذر 2. غادي تمشي جذر 2 مع جذر 2 غتبقى جذر 3 على 2. هنايا غادي نخدمو بهذا الجدول. هنايا غادي نشوفو الكوسينوس نتاع 1 على 2 كوسينوس 1 على 2 هو بي على 3 والسينوس
جذر 3 على 2 هو بي على 3. هنايا غادي نحطو او الزاوية هي يعني هي بي على 3 دو بي. غادي نجيو هنا غادي نديرو المعيار يو يساوي جذر جوج. غادي نديرو ارغيومون يو اللي هو بينا بلي ارغيومون يو هو بي على ارغيومون يو هو بي على 3 دو بي، والمعيار نتاع يو هو جذر جوج. هنايا غادي نمشيو السؤال باء. كيقول لك باستعمال كتابة العدد يو على الشكل المثلثي بين أن يو أس عدد حقيقي. غادي نحطو هنايا يو، لدينا يو هو جذر جوج بي على 3. يو أس 6 غادي نديرو جذر جوج بي على 3 الكل أس 6 يكافئ يو أس 6 يساوي جذر جوج أس 6 بي على 3 في 6. هنايا غادي نطبقو واحد القاعدة اللي هي زد أس ان اللي هي ار أس ان الفا في ان. وهنايا غادي نجيو نديرو يو أس 6 جذر جوج أس 6 اللي هي 8 و 6 في بي على 3 اللي هي 6 بي على 3. هنايا تكافئ يو أس 6 تساوي 8. هنايا 6 على 3 هي جوج يعني دو بي. هنايا غادي نجيو نكتبو على الشكل المثلثي. هنايا 8 كوسينوس دو بي زائد اي سينوس دو بي تساوي هنايا 8 هنا كوسينوس دو بي هي 1 وسينوس دو بي هي 0. هنايا تعطينا 8 تنتمي إلى المجموعة R، ومنه يو أس 6 هو عدد حقيقي. يو أس 6 ينتمي للمجموعة R. دوك غادي نمشيو للسؤال 3. نعتبر في المستوى العقدي المنسوب إلى معلم متعامد ممنظم أو E1 E2 النقطتين A و B اللتين لحقهما على التوالي هما A و B، بحيث A يساوي 4 ناقص 4 إي جذر 3 و B يساوي 8. ليكن زد لحق النقطة M من المستوى، وزد بريم لحق النقطة M بريم صورة M بالدوران R الذي مركزه O وزاويته B على 3. ألف عبر عن زد بريم بدلالة زد. هنايا غادي نخدمو بهاد القاعدة زد بريم ناقص زد أو تساوي أو إي بي على 3 زد ناقص زد أو. غادي نردو هنايا زد ناقص زد أو غادي نردوها من تولي زائد زد أو. زد بريم تساوي أو إي بي على 3 زد ناقص زد أو زائد زد أو. زد بريم تساوي أو إي بي على 3 زد ناقص صفر زائد صفر. أو إي بي على 3 تساوي كوسينوس بي على 3 زائد إي سينوس بي على 3 تساوي كوسينوس بي على 3 كما قلنا نشوفو الجدول. كوسينوس بي على 3 اللي هو 1 على 2 وسينوس بي على 3 اللي هو جذر 3 على 2. غادي نحطو هنايا 1 على 2 زائد إي جذر 3 على 2. غادي نعوضو هادي نعوضوها هنايا في هادي. زد بريم تساوي زد في 1 على 2 زائد إي جذر 3 على 2. هنايا عبرنا عن زد بريم بدلالة زد. هنايا غادي نمشيو للسؤال باء. تحقق من أن ب هي صورة A بدوران R، واستنتج أن المثلث OAB متساوي الأضلاع. هنايا غادي نجيو نديرو لدينا عندنا زد A في 1 على 2 زائد إي جذر 3 على 2 اللي لقيناها قبيله. هنايا غادي نجيو نعوضو زد A اللي هي عطاوها لنا هنايا اللي هي 4 ناقص 4 إي جذر 3. غادي نحطوها هنايا نديرو في 1 على 2 زائد إي جذر 3 على 2. هنا غادي نديرو 4 في 1 على 2 4 إي جذر 3 4 جذر 3 جذر 3 على 2 غادي نعملو بالإي هنايا. هنايا 4 في جذر 3 على 2 و 4 جذر 3 4 جذر 3 في 1 على 2. هنايا تعطينا 4 على 2. هنايا 12 على 2. هنا جذر 3 في جذر 3 هي 3 4 في 3 هي 12 12 على 2 زائد إي في صفر. هنا 4 في جذر 3 على 2 ناقص 4 جذر 3 على 2 هي صفر تساوي 16 على 2 تساوي 8. 8 هي زد بي. هاهي كنعطوها لنا هنايا هي بي. هاهي زد بي تساوي 8 يعني هنايا ومنه R أو بي على 3 بي تساوي A، يعني إذن بي هي صورة A بالدوران R. هنايا غادي نمشيو قالك واستنتج أن المثلث OAB متساوي الأضلاع. هنايا غادي نجيو غادي نديرو لدينا زد A تساوي زد بي. هنايا R أو بي على 3 بي تساوي A. هنايا يكافئ زد بي ناقص زد أو على زد A ناقص زد أو تساوي 1 بي على 3. إذن OAB مثلث متساوي الأضلاع. وهنا نكونو كملنا التمرين.
نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو. ما تنسوش تخليو في كومنتير التمرين والامتحان اللي بغيتو نخدموه في الفيديو الجاي، والله يوفقكم كاملين ان شاء الله، وبالتوفيق للجميع. شكرا.